يا اخي، وين صار هذا ابو الدليفري؟ الو حبيبي، هو ثالث فرع على يدك اليمنى، اي همبرجر وثلاثة. الف رحمة على والديك اخوي، رحمة لوالديك، استعجل لي على السريع. الله، همبرجر وانا جوعانة ومشاوي. خلينا ننتظرهم من يطلعون. الو، ها اخوي، اخوي الفرع الثالث على اليمنى يم الباب الابيض واقف انا بالضبط. بيا مجال تطلع لي؟ يلا حبيبي، جايك جايك. اي، هسه راح يطلع واقول له على قلاص ماء حتى اروح اخذ الطلب قبله. هلا عمو. شكو، شبيج؟ عمو، حارة، وتدري شو مسرد ماي ماي. بس ماي؟ بس ماي. على هاي الخرعة مالتك اروح المستشفى. دوك وين؟ هسه جايك. هسه وين هذا ابو الدليفري؟ لك هلا. اه عمو، قولي. انت مو ابو الدليفري؟ اي عمو. اعطيني الدليفري. عندكم الطلبيه؟ استخابرتوا يا اخوك؟ بس اقول لك عمو، شو الطلبيه ولا تخابرني.